خمسة تبيدك عن معصية الله واشن والرب الدلاء الرانا مفقيس قربان تقو إبراهيم بن ودهم الدس يا إبراهيم اللبوت يرى وسنا بهت انجرا معصيادان دلقو الدميس ميدوانا هم جيغافت واشنين سيهما واشنن كانت دلقو يودن ديس معصيان راني فقط قالي ربي خيتي هند الدوجين إذا أردت أن تعصي الله يرو ربي خي خلافو فيت فلا تأكل من رزقي ربي الراوات كنياتين رزقي ربي هندوغين تربي تنديسي رزقي بروجات دو ربي خي خلافي جين دوب والأرزاق كلها لله رزقي انتن هندي تربيت تربي ملي رزقي تكاليدو هنجرت أكمتي رزقي بروجات رزقي برودو ربي خالفو دندهاجي ايغا خاكنا بيتو تاتي رزقي ربي نياتي رزقي ربي دويدي ربي خي قالي ساددو ستين تولاهي جيل هاتي ثانية هاية تلمفا ناهمي تلمفا دا إذا أردت أن تعصي الله قالي ربي تبسو ربي الدلاو هقافت فلا تسكن بلاده بي ربي خيسا تاين دجي ربي خيسا بين دجي تربي انتهين الرأ تاكي اچم ماسي آدھا لگی جين اکتبت دجي بها في سنسنس تربيت كابا في كبي وني دجي تنرجر هندي تربيت بيت بروتنين دكي قالي ربي اتجابسو هنجر توجي ايغا خاكنا بيتو تاتي دجي ربي رتيسي رزقي ربي دويدي رزقي ربي نياتي اكمي قالي ربي خيتي جبسون ستولاجين هات الثالثة هات صدفا ناهمي تصدفا دا يرو قالي ربي خيتي جبسو فيت بوتا ربي كيتي سنگر ردك اچي قالي ربي جبسي جين اكمتين بك ربين اتنانگر ردكو دندا ربين خوان قمتي المنما يادو اللي بيخ خمتي قراتي هالكم قراج كارسا قراج رديمتو اللي بيخ بكا إني ننگر ركمتين دقو دندا هاجين ايغا خاكنا بيتو تاتي قالي ربي خيتي قدي حاتي الرابعة تافرفا ناهمي تافرفا دا يرو قاطرون تيغيسي مالك الموت الروحي سيخيسا فودو دافسدو انغويان كي ينگيني هنگان توبدو هنگان دلگا غاري دلگدو واتقون اناف بودا انسا جاي ملك الموت سنكردو جين اكمتين جچو دندا فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قاطرون المنما دفنان المنما ساعة كاللي بودنام فمو ساعة كاللي دوران دور فمو خربين جيجرو أكمتين بودنا فانسا يچو دندهاجي هات الخامسة تشنفا ناهمي تشنفا دا قويا ملايكوني فوليسوني جهنما غرا إبدا سيوف نجاني سدفن أن جنتان سينا ملئ إبدا هنسينو جاي إسان جلادي ديجين خانا اللي نمنا راكي بلنجرو جيغو يس خانا دغنيان فبكى بكاء شديدا ولزم الإبادة حتى فارق الحياة إبادة قبته هنگ روحي إساتي في قامني إسا گرگر بہت عبادة ربي رتی جبات